Salut chers élèves, j'espère que vous allez bien. Fin de la vidéo, Inch'Allah, نعطيكم les sujets اللي تقدروا يتحطوا في les évaluations ديال la boîte à merveille bien sûr. Donc هادشي كيخص les chapitres من واحد كيخص la boîte à merveille كلها en général. Donc chapitre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 وهي ماشية. Donc كل sujet غنشرحو لكم. Donc souvenir d'enfance هو bien sûr parfois كيكون un texte argumentatif, parfois كيكون واحد تحكي ولا غتعاود لا ناراسيون. دونك ولكن سوفون كيكون ان تكست ارغومونطاتيف. سوفينير دونفونس غادي تحكي على شي بحال كيما دار سيدي محمد في لو بروميي شابيتر، في لي شابيتر الاولى كيهضر على لي سوفينير ديالو كيفاش دوز الطفوله ديالو. دونك سوفينير دونفونس هي ذكريات الطفوله. لا سوبرستيسيون هي الشعوذه. دونك غتلقاو عندي في القناه بزاف المواضيع اللي كاينين هنايا متخيطين ومصاوبين دي اكسبرسيون ايكريت مكتوبين l'introduction, le développement, la conclusion. La superstition هي الشعوذة. شنو الوجهة ديالك؟ يقولك quel est ton point de vue la superstition. واش tu es avec les gens qui pratiquent ولا qui exercent اللي كيمارسوا الشعوذة وكيامنوا qui croient à la superstition اللي كيامنوا بالشعوذة ولا انت ضد. دونك يقدر يتحطوا لك واحد السوجي ديال الشعوذة. l'enfant unique de la famille. دونك كاين دي فامي اللي عندهم un seul enfant ولا un enfant unique يعني طفل ولا ابن وحيد، ما ولدوش بزاف ديال الانفون، ولدوا ابن وحيد. دونك واش انت كتفضل مثلا انك يكون عندك ان سول انفون ولا كتفضل انهم يكون عندك بزاف د الوليدات، ولا tu افيك لا فامي اللي عندها ان سول انفون ولا tu préfères لا فامي اللي عندها بزاف د الوليدات. دونك كتعطي طون بوين دو في. لا سوليتود. دونك كما كنعرفوا سيدي محمد في لا بوîte à merveille il sentait la solitude ولا il sentait seul كيحس براسو وحيد. دونك انت واش tu préfères rester seul, tu préfères être seul باش كيعجبك تكون ديما بوحدك وتكون يعني منفرد على الناس، ولا كيعجبك تكون اون كومباني بالرفقه. هاد السوجي حتى هو غتلقاوه عندي في لاشين. ليكول مودرن و ليكول كورانيك. ليكول مودرن و ليكول كورانيك. دونك اسكو tu préfères ليكول مودرن المدرسه المعاصره ولا المدرسه التقليديه اللي هي لو نسيد، وغتعطي لي بوين دو في ديالك على كل وحده. دونك ليكول كورانيك كانت شحال هادي الناس كانوا كيدخلوا لها وليداتهم، وليكول مودرن هي اللي ولات دابا بحال الراود ليكول بريفي انسي دو سويت. entendre des histoires merveilleuses est-il bon ou mauvais؟ بحال لي زيستوار اللي كان كيحكي سيدي محمد كيحكي له سون بير مثلا، ولا لي بيسي عبد الله لي بيسي كيحكي له دي زيستوار ميرفيوز عجائب، قصص غريبه ولا عجيبه ولا خياليه الا بغينا نقولوا. دونك واش انت كتفضل تسمع هاد القصص ولا ضد؟ واش كتعجبك هاد لي زيستوار ميرفيوز؟ اسكو tu préfères ولا tu aimes les histoires merveilleuses ou non؟ comment tu les trouves هاد لي زيستوار؟ كيفاش كيجيو؟ كتعطي ton point de vue. la présence des parents pour les enfants. la présence des parents pour les enfants يعني وجود العائله ولا الحضور ديال ضروره الحضور ولا اهميه الحضور ديال العائله بالنسبه للطفل. لي بارون كنهضروا يعني على لو بير ولا مير. واش شنو هي الاهميه ديال الحضور ديالهم في وسط الابناء ولا وسط الابناء؟ واش شنو وجهه النظر ديالك؟ كي لي طون بوين دو في la présence des parents pour les enfants, comment tu la trouves؟ les vêtements d'autrefois ou les vêtements d'aujourd'hui. donc كما كنشوفوا في la boîte à merveille كيتطرقوا بزاف لي فيتمون تراديسيونيل. دونك لي فيتمون تراديسيونيل دوطخوفوا يعني اللباس التقليدي واللباس العصري. دونك غتعطي وجهه النظر. ولا واش انت ضد لي فيتمون دوطخوفوا، واش كتبغي لي فيتمون دوطخوفوا؟ وجهه النظر ديالك بالنسبه لي فيتمون ديال شحال هادي ولي فيتمون ديال دابا اللي ولاو يعني اللباس العصري واللباس التقليدي، ولا اللي بغينا نقولوا لي فيتمون تراديسيونيل ولي فيتمون مودرن. لا فيولونس هي العنف كما كنشوفوا. دونك هادو كلهم دي تيم اللي كاينين في لا بوîte à merveille، ماشي غير هكاك جبناهم ما عندهمش علاقه بلا بوîte à merveille، مي عندهم علاقه وطيده بلا بوîte à merveille. لا فيولونس دونك كما كنشوفوا رحمه دابزات سي ديسبوتي، رحمه ولا لا زبيده سو سون ديسبوتي. علاش؟ اكوز دو لا ليسيف. دونك كانت بيناتهم واحد شويه د لا فيولونس العنف، دابزو تعايروا. دونك انت واش tu préfères la violence فاش كيوقع لك شي موقف مع شي حد، ولا quand tu te disputes avec quelqu'un est-ce que tu es violent، ولا est-ce que tu préfères pratiquer la violence، ولا tu préfères être tolérant كيعجبك تكون متسامح، tu préfères la paix كيعجبك السلام. donc tu parles de
tu vas dire ton point de vue sur la violence à propos d'un sujet précis. La violence هي العنف. L'importance de la boîte à merveilles pour Sidi Mohamed. Donc كما كتشوفوا سيدي محمد كان متعلق بواحد التعلق شديد بلا boîte à merveilles. Donc شنو كنقصدوا هنا بلا boîte à merveilles؟ هي ديك العلبة اللي كان كيدير فيها لي بيجو لي اكسسوار لي زازين عليه qui sont précieux qui préfèrent Sidi Mohamed. Donc شنو هي؟ est-ce que tu es d'accord avec le fait d'avoir la boîte à merveilles ولا une boîte à merveilles واش انت مع ولا ضد سيدي محمد في هذيك لا boîte à merveilles اللي كانت عنده؟ D'autres sujets, on a le voisinage. Le voisinage, j'aime les voisins. Ou là, un voisin, il est Jora. Le thème dit le voisinage. Donc, Jora, qui m'a fait la boîte à merveille, quand le terme dit le voisinage, quand بزاف الناس كيحترموا الجيران ديالهم، كيتعاملوا معاهم، كيعرضوا لهم، كيجمعوا معاهم، دونك كاينه واحد العلاقه وطيده وزوينه بين لو فوازيناج. دونك انت غادي تقول شنو هو لو بوين ديالك وكيفاش كتشوف هذا لو تيرم ديال لو فوازيناج. واش توي افيك تكون يعني مزيان علاقتك مع جيران ولا خصك تكون حدودي؟ لو بان مور سيدي محمد il déteste لو بان مور، كيكره لو بان مور هو الحمام اللي كان كيمشي له الحمام البلدي. il déteste le bain mort, il le considère comme un enfer بحال جهنم. دونك ما كيحملش لو جور فاش كتقولوا لا مامان ديالو يلاه نمشيو وكتديه معاه للحمام. il déteste هذاك لو جور، c'est un jour néfaste pour lui. دونك واش انت مع ولا ضد هاد الفكره، ولا انت مع ولا ضد سيدي محمد parce qu'il déteste le bain mort. les femmes d'aujourd'hui مع les femmes d'autrefois. Donc كما كنشوفوا les femmes ديال la boîte à merveilles هما les femmes d'autrefois. كانوا des femmes traditionnelles, des femmes qui s'habillent traditionnellement, كانوا بلديين بزاف الحوايج. et la femme d'aujourd'hui il y a une femme moderne, cultivée, éduquée, ainsi de suite. Donc كيفاش كتشوف واش tu préfères la femme d'autrefois ou la femme d'aujourd'hui, et tu vas donner ton point de vue. et là chacune d'elles. Faut-il préférer l'un des parents sur l'autre؟ واش هنا لو سوجي كيهضر على تفضيل الاب على الام ولا تفضيل الام على الاب، يعني تفضل واحد من لي بارون على لوطر. واش tu préfères مثلا ton père على ta mère ولا الاكس؟ شنو هو ton point de vue sur ce sujet est-ce que tu préfères l'un des parents؟ واش le mère ولا le père، يعني كتفضل واحد على الاخر. la générosité هي الكرم. دونك شنو هو le point de vue ديالك على la générosité؟ quelqu'un qui est généreux شي واحد يعني اللي كريم. là le travail des enfants، التشغيل ديال الاطفال. واش tu es avec ولا contre le travail des enfants؟ هو التشغيل ديال الاطفال اللي كنلقاهم كيخدموا في هذوك المهن بحال الميكانيسيان، ولا كيكون شي متعلم في الحانوت، ولا كيدير الصناعه في الخياطه في البلاغي، بحال لي ميتي تراديسيونيل اللي كانوا في فاس اللي كاينين في لاباطا ميرفي. الانالفابيتيزم هي شي واحد اللي ما قاريش، الظاهره ديال الجهل ولا الاميه مثلا اللي كاينه بزاف في لاباطا ميرفي. دونك كومون tu trouves هاد quelqu'un qui est analphabète؟ واش tu es contre ولا tu es avec، ou tu donnes ton point de vue sur l'analphabétisme. le jour de repos، واش vous préférez le dimanche ولا le vendredi et pourquoi؟ donc خاطر وجهة النظر ديالكم على le jour de repos. ما تنساوش ديروا جيم وتبارطاجيو وخليو لي دي كومونتير الى عجبكم لا فيديو. الى فيديو قادم بحول الله.